السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في مجوهرات أحلام، بيع الذهب عيار 18 carats من مدينة مكناس. كنعملوا la livraison جميع المدن المغربية. Donc بالنسبة لل live ديال اليوم، ان شاء الله غادي يكون live تصالحي، des prix زوينين ان شاء الله، باش نعوض لكم هاد الغيبة اللي غبرت عليكم. الحاجة الوحيدة اللي غنقول لكم، الحاجة اللي عجباتكم عملوا لها screen باش نتعاونوا بعضياتنا. الحاجة اللي عجباتكم غادي تعملوا لها screen وتصيفطوها لي على الرقم 0619 87 27 27. خليو les coordonnées ديالكم، اسم، العنوان والتليفون. Donc نبداو باول هميزه على بركة الله. كاين هذا ال bracelet هذا، ها هو هذا، نزوميو عليه باش يبان لكم مزيان. هو هذا bracelet مدوبل، فيه تبارك الله 16 غرام فاصلة 20، وبالنسبة la taille ديالو 5.9 سنتيم. هذا الثمن ديالو 1,088,000 ريال، كيبقى لكم هميزة ب1,066,000، يعني فيه remise ديال 22,000 ريال. دابا كيبقى ب13,300 درهم. Donc على فكرة، الهميزات ديال مجوهرات أحلام الأغلبية ديال الذهب جديد غير مستعمل، وكنحطوهم لكم هميزات باش كتستافدوا معنا. هانتوما مثلا هذا، شوفوا تبارك الله الخدمة اللي فيه كي داير. Donc 16 غرام و20، la taille 5.9، الثمن كيبقى فقط ب1,066,000 ريال، 13,300 درهم. وشوفوا فيه ثلاثة ديال les fermoirs، الأول والثاني وعاد الوسطاني. Donc هذا كيبقى ب13,300 درهم، 1,066,330 اورو. بالنسبة للهميزة الثانية اللي غادي ندوز لكم، عندي هاد ال gourmette هادي ديال 3D، فيها سنيسلات Chopard الصحيحة الغليظة. Voilà هانتوما قبالتكم، بعدها لكم شوية. Donc بالنسبة لهادي فيها 6 غرام فاصلة 10، الثمن ديالها 111,000 ريال، كنخليها لكم هميزة ب4820 درهم، يعني 96,400 باش كتبقى. La livraison جميع المدن المغربية gratuit، فين ما كنتو في المغرب جميع المدن كتوصلكم السلعة ديالنا الحمد لله. Donc قلت لكم هذه كتبقى ب96,400 ريال، 4820 ديال الدرهم، 482 اورو. كاين هادي عاوتاني تقريبا بحالها، هادي فيها 5 غرام و90، الثمن ديالها 5400 درهم، كنخليها لكم ب4680 درهم، يعني 93,600 بالاورو، 468 اورو. نديرهم لكم بجوج باش تشوفوا الفرق بيناتهم. Donc كاينه هذه الاولى اللي فيها جوج سنيسلات، فيها 6 غرام فاصلة 10، كتبقى لكم promotion ب4820 درهم. وكاينه هذه فيها 5 غرام و90، كتبقى promotion ب4680 درهم. هانتوما هما دو جوج فنين. شوفوا تبارك الله على هميزه ندوز لكم، سنيسله ديال Hermès، فيها 50 سنتيم في الطول، 50 سنتيم هادي فيها 50 سنتيم، الميزان ديالها 20 غرام فاصلة 80، الثمن ديالها 18,100 درهم، كتبقى هميزة ب16,650 درهم، كتبقى ب1665 اورو، بالريال 1,533,000 ريال، كتبقى ب1,533,000 ريال. كتجي صعيبة باش كتبقى تحول من الدرهم للفرنك للأورو. Donc هانتوما هميزة فنة، فيها 50 سنتيم، يعني سلسلة طويلة صحيحة، فيها 20 غرام فاصلة 80، كتبقى فقط ب16,650 درهم. كاين عاوتاني عندي هاد ال gourmette هادي gourmette 750، حتى هي ندوزها لكم هميزة. شوفوا تبارك الله شحال كتحمق. فيها هاد ال gourmette هادي فيها 12 غرام و40، كتبقى ب10,000 درهم au lieu ديال 1,043 مليون، كتبقى بمليون نيشان، 1000 ديال الاورو. كاين عندنا عاوتاني هاد la chaîne مفتولة مع pendentif ديال les boules. شوفوا على خدمة كي دايرة، فيها deux faces، يعني واخا كتقلب لك كتبقى ديما عاطية المنظر. هانتي شوفوا معنا، سنيتلا فيها صحيحة مع pendentif غزالة. هادو بجوج فيهم 6,10 غرام. بالنسبة للسلسلة فيها 46 سنتيم، وال pendentif فيها 3.5 سنتيم ديال الطول على 2.5. بالنسبة لهادي كان الثمن ديالها 122,000، دابا كتبقى فقط ب98,000 ريال، كتبقى ب98,000 ريال. هادي باش كتبقى 4900 درهم، 490 ديال الاورو باش كتبقى. كاين عاوتاني عندي سنيسلة ديال الحضرة تبارك الله، فيها السلسلة ديال Hermès، عين كبيرة في جوج العوينات، عين كبيرة في جوج العوينات مع pendentif مسيرتيا بالروزة. donc بالنسبة لهاد السلسلة هادي فيها 26.5 غرام. بالنسبة للسلسلة فيها 80 سنتيم ديال الطول، وال pendentif فيها 9 سنتيم في الطول على 4 سنتيم. بالنسبة لهاد la chaîne pendentif كانت ب2,094 مليون، دابا كتبقى فقط ب2,036 مليون ريال، كتبقى ب21,800 درهم، 2180 الاورو. voilà نزوموها باش تشوفو هانتوما. بالنسبة لل pendentif قلنا فيها 9 سنتيم على 4، والسلسلة طويلة فيها 80 سنتيم. le poids ديالها فيها 26.5 غرام. بالنسبة للسلسلة وال pendentif فيهم 26.5 غرام، كتبقى فقط ب21,800 درهم، 2,036 مليون ريال باش كتبقى، 2,036 مليون. كاين عاوتاني عندي هاد السلسلة بالمصحف، سلسلة المواج، ولا كاين اللي تيقول لها السلسلة مفتولة مع مصحف كيتحل ويتشد، مصحف كيتحل ويتشد، تقدري ديري فيه التصويرة د ولدك، تقدري ديري فيه القرآن. donc مهم، ما بالنسبة للسلسلة مع المصحف فيهم 27.20 غرام، سنيسلة فيها 64 سنتيم ديال الطول، وبالنسبة للمصحف فيه 6.5 سنتيم، 6.5 سنتيم في الطول على 4 سنتيم د العرض. بالنسبة لهاد الهميزة هادي كانت ب26,600، يعني 2.532 مليون، دابا كتبقى ب2,056 مليون ريال، 22,800 درهم باش كتبقى، 2280 ديال الاورو، 2,056 مليون. عاود نذكركم فيها 27.20 غرام، السنيسلة فيها 64 سنتيم ديال الطول، والمصحيحف فيه 6.5 سنتيم في الطول على 4. الثمن 2,056 مليون ريال. بالنسبة للناس بزاف اللي كاين ممكن تبغي هي المصحف، بالنسبة للمصحف فيه 17.30 غرام، كان ب17,200، يعني 1.542 و44,000، كيبقى ب1.5 مليون. المصحف بوحديتو اللي بغاتيه المصحف فيه 17.30 غرام، كيبقى ب1.5 مليون، 15,000 درهم. هادو يعني من les pièces les rares، كيتسمى الذهب الأصل، كيتحل كتعمريه باش ما بغيتي، يا آية قرآنية، سورة الحديد، سورة الواقعة. كاينين ديك القرانات الصغيورين حتى هما كيتخشاو فيهم. المهم كديري شي حاجة اللي كتحفظك وكتصونك. donc بالنسبة لهذا ال gourmette حتى هي جديده، غادي نديروها هميزه، فيها 46 غرام فاصلة 20، 46 غرام فاصلة 20. اللي بغات تخبي الفليسات، 46 غرام فاصلة 20 كانت ب39,300 درهم، دابا كتبقى ب36,500، 3,130,000 ريال. نعاود نذكركم، فيها 46 غرام و20، غادا تقريبا عرض ديال الروزا gris. ال bracelet كيبقى مازال promotion ب14,000 درهم، 1,080,000، والخاتم كيبقى ب5200 درهم، 104,000 ريال. l'ensemble كاملة كتبقى ب19,200 درهم، l'ensemble كتبقى ب19,200 درهم. alors نكملو. كاينه عندي هاد la gourmette هادي ديال القشيوشات، فيها واحد جوج ربعة، هادو les motifs اللي فيها، هادي وهادي وكاين هذا وهذا. donc بالنسبة لهاد la gourmette هادي فيها 13 غرام ونص، كانت ب1,062,000، كتبقى ب1,027,000 ريال. باش كتبقى 1,027,000 ريال. هادي كتبقى ب1,027,000 ريال. قلنا فيها تبارك الله، فيها 13 غرام ونص. من مور هاد ال gourmette جبت لكم des bracelets. بالنسبة للناس اللي يديهم كبيرة، جبت لكم واحد 3 ولا 4 ديال البراسليات، درتهم لكم هميزات مازالين جدادين، ما يدوزو ب des prix ديال الهميزات. ال bracelet الاول هو هذا اللي فيه la taille ديال 6.3 سنتيم، le poids فيه 9 غرام فاصلة 40، كان ب186، دابا كيبقى ب147,000 ريال، تيبقى فقط 7350 درهم، 735 ديال الاورو باش كيبقى. شوفوا معايا ال bracelet كي داير، bracelet صحيح ما كيتسرطاش، كيف قلت لكم la taille ديالو 6.3، بالنسبة لعرض الزواقة 2.4 ديال السنتيم، le poids ديالو فيه 9 غرام فاصلة 40، كيبقى ب7350 درهم، يعني 147,000 ريال، بالأورو 735 ديال الأورو. ال bracelet الثاني كاين عندي هذا موديل ديال اسكا 750، هذا جاكوار 200 وصحيح، موديل ديال اسكا 750، فيه la taille ديال 6.3 ديال السنتيم، le prix ديالو كان 2,073,000 ريال، دابا فقط كيبقى ب2,003,000 ريال، 20,150 درهم باش كيبقى. هادو هما les promos ديال مجوهرات أحلام. bracelet فيه remise ديال 70,000 ريال، كيبقى فقط 20,150 درهم، 2,003,000 ريال، 2015 الأورو. نعاود نذكركم بالرقم ديالنا 06 19 87 27 27. أي حاجة بغيتوها مرحبا تواصلوا معايا. donc بالنسبة l'article اللي موراها كاين عندي هذا ديال فان كليف، شوفوا معايا قرب. donc بالنسبة لهاد ال bracelet ديال الفان كليف، هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا la taille ديالو تبارك الله 6.6، le poids ديالو 14 غرام و40، يعني شي حاجة اللي ثقيلة، 14 غرام و40. la taille 6.6 كان ب1,072,000 ريال، كيبقى ب1,030,000، 11,500 درهم، 1150 ديال الاورو. فيه الفان كليف من اللور والقدام، شي حاجة صحيحه ومتينه. Alors l'article اللي موراها عندي bracelet ديال vis موديل رافينيتي، هذا occasion مستعمل mais مازال نقي. Donc بالنسبة لهاد ال bracelet ديال ال vis موديل رافينيتي فيه la taille ديال 6.3 في العرض، الزواقه ديالو فيها 1.1، le poids فيه 20 غرام فاصلة 5، 20 غرام فاصلة 5. كان ب2 ديال الملايين 20,000 درهم، دابا كيبقى ب16,200 درهم، يعني 1,524,000 ريال. بالاورو كيبقى ب1620 ديال الاورو. دابا ارانا l'article اللي موراها. كاين عندي هذا gourmette ديال رافينيتي موديل جاكوار، فيها 6 غرام و10، كانت ب119,000 ريال، كتبقى فقط 100,000 ريال، 5000 درهم، 6 غرام فاصلة 10، gourmette جاكوار ديال غافينيتي. كاينه عندي هادي عاوتاني، فين هما بحال هاد les gourmettes هادو ما بقاوش، قلالين. شوفوا معايا الخدمة و la ceinture كيفاش غادا. Donc بالنسبة لهادي فيها 15 غرام و70، gourmette مدوبله وصحيحه متينه، فيها 18 سنتيم ديال الطول. الثمن ديالها كان ب13,850 درهم، يعني مليون وشي 75,000 ريال ولا 77. دابا كتبقى ب1,046,000 ريال، 12,300 درهم، 1230 درهم. فيها 15 غرام و70، كتبقى فقط 12,300 درهم. كاينه عندي هاد la gourmette عاوتاني، حتى هي موديل غافينيتي بالسلسلة ديال الشوبار. شوفوا الخدمة كي دايرة، نقية و moderne. Donc بالنسبة لهادي فيها 4 غرام و40، اللي كانت ب87,000 ريال كتبقى ب72,000 ريال. هادي كتبقى فقط 3600 درهم، باش كتبقى 360 الاورو. وكاين عندي gourmette وحده اخرى، هادي ديال 3D بالسلسلة ديال الشوبار، صحيحه، فيها 3 غرام ونص، كتبقى ب2800 درهم، 56,000 ريال، باش كتبقى 280 ديال الاورو. كاين عندي gourmette وحده اخرى نشوفوها، هادي ديال غافينيتي موديل ديال جاكوار، جوج دريوس. Gourmette غافينيتي هادي فيها 13 غرام و20، كانت ب13,600 درهم، دابا نخليها لكم ب11,000 درهم، 1,020,000 ريال. هادي كتبقى ب1100 الاورو، 1,020,000، 11,000 درهم. Gourmette جاكوار ديال الغافينيتي. كاين عندي ال gourmette ديال ال clou، حتى هي ديال غافينيتي، حتى هي نزلها لكم promotion. هادي ديال ال clou فيها 10 غرام، كانت ب198,000، موديل غافينيتي، كانت 990 الاورو، كتبقى دابا ب8400 درهم، 168,000 ريال، 840 ديال الاورو، باش كتبقى 8400 درهم. مازال عندي gourmette وحده اخرى حتى هي موديل غافينيتي، هادي فيها 11 غرام و20، كانت ب1,020,000، كنخليها لكم ب9400 درهم، 188,000 ريال. شوفوا الخدمة كي دايرة. شي فقط حصري عند مجوهرات احلام، la livraison في المغرب كامل. هاد la gourmette ديال السلك كتحل من هنا هكا، هادي هي الحلة ديالها، هادي غزاله. donc بالنسبة لهادي فيها 6 غرام و70. بالنسبة للطول ديالها ولا بد، حيت هادي فيها 18 سنتيم، فيها 18 سنتيم، هادي فيها 18 سنتيم. اللبسه ديالها غزاله في اليد، كتجي عاطيه واحد le charme زوين. قلنا فيها 6 غرام و70، كانت ب134,000 ريال، كتبقى ب112، 5600 درهم، 560 الاورو باش كتبقى. وكاينين عندي deux gourmettes ديال les boules في الذهب الابيض ديال raffinité. كاينه هادي الاولى فيها 2 غرام و70، كانت ب57,000 ريال، كتبقى ب48,000 ريال. وكاينه هادي الثانية فيها 3 غرام، كانت ب64,000 ريال، كتبقى ب53,000 ريال. هادي كتبقى ب53 والاخرى كتبقى ب48,000 ريال. ها هما هادو بالذهب الابيض ديال raffinité، ال gourmette ديال les boules. دابا نعم سيدي، عندي ليكم واحد la bague ديال ال diamant، هذا فيه 8 pierres ديال ال diamant، la taille ديالو 1.7، 1.7 في القطر ديالو. هذا كيبقى 9600 درهم، هذا ب9600 درهم، 192,000 ريال. كاين عندي هذا الموديل الثاني، هذا غزال كيحمق، فيه ال saphir مع ال diamant، فيه 11 diamant تبارك الله. هذا la taille ديالو 1.8، هادي كتبقى ب8000 درهم، 160,000 ريال، 800 ديال الاورو. وكاينه عندي هادي bague ديال ماركيز، هادي فيها promotion كتر من 80%، هادي كتبقى ب7000 درهم، 140,000 ريال، 140,000 ريال. وكاينه عندي واحد la chaîne مع ال pendentif، plutôt ماشي chaîne هذا. donc دابا غادي ندوزو ال bracelet ديال les boules. كاين هذا bracelet ديال les boules ديال 750، هذا موديل 750 فيه 19 غرام، هذا فيه 19 غرام فاصلة 20. غادي نديرو لكم promotion، كان ب20,000 درهم، 2 المليون، غادي يبقى ب16,500 درهم. la taille ديالو standard، la taille standard souple وصحيح خلاص، راه فيه 19 غرام و 20. donc فيه promotion ديال تقريبا ديال 5000 درهم تقريبا، donc كيبقى ب16,500 درهم، 1,530,000 ريال، 1,530,000 ريال، 1650 ديال الاورو، 16,500 درهم. كاين عندي عاوتاني bracelet ديال ريزينغ، موديل ريزينغ مدوبل، جاي كيحمق، هذا فيه 13 غرام، la taille ديالو 5.9 سنتيم، كان ب1,034,000، كيبقى ب1,008,000 ريال، باش كيبقى 10,400 درهم، 1040 ديال الاورو. هذا عاوتاني موديل ديال 750، هذا فيه 13 غرام فاصلة 40، شي حاجة صحيحة ومتينة. la taille ديالو 5.8، 5.8. شوفوا العرض ديالو من اللور، كان ب1,064,000 ريال، كيبقى ب1,010,000، هذا كيبقى ب1050 اورو، 10,500 درهم. نعاود نذكركم فيه 13 غرام و40. كاين عندي bracelet ديال ال Van Cleef، موديل ديال Van Cleef، la taille ديالو 5.3، فيه 9.70 غرام. كان ب190,000 ريال، كيبقى ب160، كيبقى ب8000 درهم. فيه 9.70 غرام، la taille ديالو 5.3. وعندي حتى الخاتم ديالو اللي بغاتو، فيه 2.80 غرام، la taille ديالو 1.7، كان ب58,000 ريال، كيبقى ب46,000 ريال، 2300 درهم، 2300 درهم باش كيبقى، فيه 2.80 غرام. كاين هاد ال bracelet هذا joaillerie، وعلى خدمة فيه كي دايرة. شوفوا اللور ديالو متين. donc بالنسبة لهاد ال bracelet هذا فيه 6 غرام، فيه la taille ديال 6.2، فيه 9 غرام. كان ب164,000، كيبقى ب142,000 ريال. ها نذكركم، فيه 9 غرام، la taille 6.2 سنتيم، كان ب164,000، كيبقى ب142,000 ريال، 7100 درهم، يعني 142,000 ريال، 710 الاورو. الموديل ديال papillon joaillerie هذا 750. شوفوا على خديمة فيه كي دايرة. فينا كاينه شي جديدة؟ نتوما الموديل كي كيجي مضخم. بالنسبة لهذا فيه 8.10 غرام، la taille ديالو 5.8، la taille 5.8، والميزان ديالو 8.10 غرام. كان ب166، كيبقى ب140، 7000 درهم، 700 ديال الأورو. مازال عندي دابا خويتمات كيحمقو هادو، عاد وجدوا ليا. شوفوا على لون ملكي، قلبوا الصفحة. خاتم ملكي فيه 20.20 غرام، خاتم فيه 20.20 غرام، باش تعرفوا الصح والمتانة اللي فيه. زوميو عليه باش يبانو لكم. فيه حجيرات diamant ديال الروزا gris. شوفوا الخياتم كي دايرة من هذا، شوفوا تبارك الله la brillance. شوف خويتمه كضحك. donc بالنسبة لهذا الخاتم هذا كان اولا كان تقريبا ب26,000 درهم، كيبقى دابا ب19,800 درهم، 19,800 درهم. فيه 20.20 غرام، حجيرات ديال ال diamant الروزا gris. donc انا نحاول ندوز ليكم واحد 6، après نوريكم في العيار. نشالو l'appareil باش نتيستيوهم. وكاين هذا الصغير ديالو، هذا فيه 11.80 غرام تبارك الله، كيبقى ب1,070,000. فيه حجيرات ديال diamant بالروزا gris. هذا كيبقى ب1,070,000 ريال، 13,500 درهم، 1350. donc بالنسبة للحجيرات نايروهم ensemble. هانتوما الحجيرات كاملين حرين، كلهم مزيانين. حتى بالنسبة لهذا الاول اللي دوزنا حتى هو الحجرات ديالو مزيانين. هانتوما حتى بالنسبة للحجره هذه الوسطانيه حتى هي حره. هذا testeur موديل ديال ميريكان، يعني première qualité، diamant testeur pro. Donc كاين عندي قلنا لكم هذا الاول الكبير فيه 20 غرام فاصلة 20 هميزه، كيبقى ب 19800 درهم. هذا قلنا 19800 درهم باش كيبقى. كاين هذا الموديل الثاني، هذا كيبقى ب 13500 درهم، 1,070,000 ريال، 1,070,000 ريال. الموديل اللي موراه كاين هذا اللي في الشيبي، تنوريوه غادي نتيستيوه، كنتلف ملي كنبقى نجبد هاد ال testeur. Donc كاين بالنسبة لهذا تا هو فيه rosa diamant gris، هذا كيبقى 10000 درهم. يلا وجدت ليكم فيهم deux pièces، هذا وهذا، هادو كيبقاو 10000 درهم. كاين هذا مربع، كاين هذا ovale، هادو بجوج فيهم الحجيرات ال rosa gris، هادو 10000 درهم باش كيبقاو 1000 ديال الاورو. وكاين هاد الخاتم اللي فيه حتى هو ال rosa diamant gris مع الحجرة الوسطانيه naturelle حره، voilà. هذا كيبقى ب1,070,000 ريال، 13500 درهم. تبارك الله. Alors دابا غادي ندوز لكم البرومو اللي داير لكم في l'ensemble د لويز. كاين عندي la bague، la bague مازال مخليه الثمن ديال 4500 درهم، مازال promotion. شوفوا الخاتم كي دايرة، ال pendentif ديالو 3000 درهم، 3000 درهم، 60000 ريال، 300 الاورو. البرومو في la gourmette مازال مستمرة وراها كاينه عندي بال quantité. ها هما هادو دابا 1,040,000 ريال au lieu ديال 1,090,000، كيبقاو دابا غير ب1,040,000 هادو. وجبت لكم حتى الحلقات ديالهم ودرناهم promotion ensemble كامل دابا واجد، حتى الحلقات كاينين درناهم promotion au lieu ديال 9800 درهم خليناهم فقط ب 8000 درهم، 160,000 ريال الحلقات، 800 ديال الاورو. وكيف ما شفتوا l'ensemble كامل غزال كيحمق زويون. دابا غنستمروا في العروض ديال les bracelets. كاين عندي هاد ال bracelet هذا clou فيه 6 غرام و90، la taille ديالو 5.8، كان 130,000 ريال، دابا نخليه لكم ب114، 570 الاورو، 5700 درهم. ال bracelet اللي وراه هو هذا، فيه ال gourmette مع ال motif ديال الفخاد، هذا الميزان ديالو 11 غرام و40، 11.4، فيه la taille ديال 5.8 ديال السنتيم، كان ب10600 درهم، كان 1,012,000، دابا غيبقى لكم 187,000 ريال، 9350 درهم. نعاود نذكركم فيه 11 الغرام و40، كيبقى ب 9350 درهم. La taille ديالو 5.8. كاين عندي bracelet د البنانه، حتى هو نديروه في الهميزات، فيه 6 الغرام و30، la taille ديالو تا هو 5.8. هذا موديل ديال 750، كان ب123، كيبقى ب100 و2000 ريال. هذا باش كيبقى 100 و2000 ريال، 5100 درهم، 510 ديال الاورو. هذا bracelet ديال غافينيتي، bracelet ديال الوردة معروف. بالنسبة لل bracelet هذا ديال الوردة فيه 10 الغرام، كان ب194، كيبقى ب164، 1500 درهم ديال la remise اللي درت لكم فيه. 820 الاورو، كيبقى 8200 درهم. بالنسبة la taille ديالو فيه 5.9، 5.8، 5.9، donc 164,000 ريال. كاين عندي هاد الموديل ديال الريزينغ، هذا موديل ديال l'infini ديال الريزينغ. شوفوا تبارك الله الظهر ديالو، تقدري تلبسيه في deux faces، تقدري تلبسي هاد la face، هذا راه موديل، وتقدري تلبسيه في هاد الموديل عاوتاني ديال l'infini، وخلاص مدوبل من الداخل، وموديل ديال الريزينغ. هذا فيه la taille ديال 6 ديال السنتيم، la taille 6 سنتيم، le poids ديالو 16 غرام فاصلة 40، كان 100,500,000 و8000 ريال، كيبقى ب1,070,000، 13,500 درهم، كيبقى ب1350 ديال الاورو، 1,070,000 ريال. فيه 16 غرام و40، 6 ديال السنتيم la taille ديالو. دابا غنحاول ندوز لكم واحد الخويتمات بالزربه. كاين عندي هاد ال mariage هذا la taille ستيوتا، فيه 1.5 في la taille، le poids ديالو 3.60، كان ب74,000 ريال، كيبقى ب59,000 ريال. هذا كيبقى 59,000 ريال. كاين عندي خاتم ديال الجاكوار، هذا فيه موديل ديال غافينيتي، فيه 9 غرام و40، كان ب184,000، كيبقى ب7700 درهم، 154,000 ريال، 154 باش كيبقى. الموديل اللي موراه هذا ديال مارغوريت، فيه 3 غرام ونص، كان ب72,000، كيبقى ب57,000 ريال، 2850 درهم، 2850 درهم. هذا 285 الاورو، 57,000 ريال. كاين عندي موديل ديال التخرام، فيه 4 غرام ونص، 4 غرام ونص، الثمن ديالو 82,000، كيبقى ب3600 درهم، 72,000 ريال باش كيبقى. فيه 4 غرام ونص، 360 ديال الاورو. كاين هاد الخاتم عاوتاني هذا غافينيتي، فيه 9 غرام و40، كان ب176,000 ريال، 8800 درهم. دابا كيبقى ب152، 760 الاورو، 7600 درهم. فيه حجيرات حرين ديال الزيركون. كاين هاد الدور، بالنسبة لهاد الدور هذا فيه 2 غرام ونص، 2 غرام ونص اللي فيه كيبقى ب2000 درهم، 200 الاورو. هذا promotion كيبقى ب200 الاورو، 2000 درهم، فيه 2 غرام ونص. من موراهم كاين عندي هذا bague فيه 2 غرام، كيبقى ب1600 درهم، 32,000 ريال، 160 الاورو. وكاينين هادو promotion، كيبقاو حتى هما بنفس الثمن ديال 1600 درهم. كاينه حجيره في الخضر وحجيره في ال rose. 1600 درهم، 32,000 ريال. بالنسبة للخاتم د الفراشة وليت جبتها لكم ودرتها لكم promotion. هادي 3.40 غرام كتبقى ب55,000 ريال، 2750 درهم، 275 الاورو. خاتم داوية على راسها. عندي خاتم ديال اللويزة، خاتم ديال اللويزة تبارك الله ثقيل، فيه 7.20 غرام، الثمن ديالو كان ب7400 درهم، 148، كتبقى ب118. هادي كتبقى ب118، 5900 درهم. دابا ندوز لكم واحد الموديل غزال في les bracelets وهميزه، هذا مستعمل occasion. فيه هنايا واحد التضغيطه mais ما ضراش حيت جاية من الداخل، هي في la boîte ما بيناش كاع. donc بالنسبة لهذا فيه 12.30 غرام، la taille ديالو 5.8، كان ب1,016,000، كيبقى ب9600 درهم. la taille 5.8، اللي بغات تخزن فليساتها 192,000 ريال، فيه 12.30 غرام. كاينين عندي هاد 3 دميلجات هادو غنحطهم لكم تا هما promotion، فيهم 31.70 غرام، la taille ديالهم 6.7، كانوا ب29,000 درهم، دابا كيبقاو ب2,5 مليون، 25,000 درهم، 2500 الاورو. مدوبلين مغلفين صحيحين، 31.70 غرام. كاينين عندي هاد 3 bracelets جدادين نحطوهم promotion، مدوبلين عامرين من الداخل. بالنسبة la taille فيهم 6.3 سنتيم، الميزان 31.30 غرام، كانوا ب27,500، دابا كيبقاو ب24,450 درهم، يعني 2,089,000 ريال باش كيبقاو. نعاود نذكركم la taille 6.3 والميزان ديالهم 31.30 غرام. وكاينين عندي 3 ديال الدميلجات هادو فنين، خدمة غزالة وعراضين وتقال، فيهم 42 غرام، 42 غرام يعني بحال كتقولي 14 غرام في الواحد، 14 غرام في كل خيط. الدورة ديالهم 6.2، القياس 6.2، وبالنسبة للعرض فيهم 3 سنتيم د العرض. كانوا ب37,000 درهم، دابا نخليهم لكم ب32,800، 3,056,000 ريال، بالأورو 3280. alors هاد الرولكس اولا فيرزاتشي مازال مطولة معنا. alors بالنسبة لهاد فيرزاتشي فيها 50 غرام، كانت بالثمن ديال 6 المليون، 6000 الاورو، دابا كتبقى ب41,000 درهم، 4,020,000 ريال، 4,020,000 ريال. كاينين عندي 3 ديال الدميلجات، هادو كانوا كيعيطوا لهم الدميلجات ديال النجوم، ديال النجوم. هادو فيهم تبارك الله هادو فيهم 33 غرام، la taille ديالهم 6.3. كانوا تقريبا كيسواو 3 د المليون، دابا كيبقاو ب2,600,000 فرانك، 26,000 درهم، 2600 اورو باش كيبقاو. نعاود نذكركم فيهم 33 غرام و la taille ديالهم 6.3. كاين عندي دمليج صحيح فيه 17 غرام فاصلة 70، la taille ديالو 6.1، العرض 1.4، العرض ديال الدمليج كان ب1,510,000، دابا كيبقى ب1,083,000 ريال باش كيبقى 14,150 درهم باش كتبقى 1415. دميليج واحد اخر نفس القياس 6.1، العرض الزواقه 1.5، فيها مدوبل، فيه 13 غرام و20، كان ب1,032,000 كيبقى ب1,011,000، 10,550 درهم، 10,550 درهم، 1055 الاورو، 1,011,000 ريال. ختامه مسك، cadeau من عند مجوهرات احلام، سلسلة المفتولة مع pendentif. نحطها لكم promotion هميزة، سميوها كيف ما بغيتو. كان الثمن ديالها ب1,510,000، 15,500، غنخليها لكم ب13,600 درهم، 1,072,000 ريال، وحيدة اللي غندير فيها هاد البرومو هذا. donc بالنسبة فيها 16 غرام و60، السنيسله فيها 62 سنتيم ديال الطول، يعني سنيسله طويله. بالنسبة لل pendentif فيها 7 الغرام، 7 سنتيم ونص على 4.5، 7 سنتيم ونص في الطول على 4 سنتيم ونص في العرض. le poids ديالها 16 غرام و60. le prix باش كتبقى 13,600 درهم، 1,072,000 ريال. donc كنوجه واحد الاعتذار للناس اللي مازال ما توصلوش بالسلعه ديالهم، surtout بالنسبة للناس اللي مكوموندين الفان كليف والخويتمات. هاد الجوج سيمانات كنت très très occupé شويه، كنت عيان مريض، ومنين سالينا جاتني الحانوت الحاجة كنت كندير لها فيها شي اصلاحات. donc كنعتذر لكم، ان شاء الله الخدمة غادي تبدا معكم من اليوم. هاد البرومو وهاد العروض اللي درتها لكم باش نتصالح معاكم. حاولوا تكثروا les partages، les commentaires ديالكم، كيف ما كنقول لكم ديما كيشجعوا يعني شخصيا وكيشجعوا الناس باش انهم كيتعاملوا معنا. شكرا لكم بزاف. اي حاجة عجبتكم تواصلوا معايا على الرقم 06 19 87 27 27. السلام عليكم، عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا هاد رمضان بالصحة والتيسير.